بونجور الدراري، جيسبر كو فوز تري تري بيان. رجعت معكم في نوفيل فيديو باش نبارطاجي معكم ليكسبيريونس ديالي في تو سكي بير دو بوا ريجيم اليمونتير في هاد لو سونس هذا. دونك اليوم جيت في نوفيل فيديو باش نشرح لكم اون ديتاي شنو درت في لا ديرنيير سيش ديالي وكاع لي سوا ديزون لي بيتيت زاستوس اللي خلاوني انني نقص الشحمه tout en étant زعما ساتيسفي، زعما ماشي تنحرم راسي من ماشي ماكله شي لعيبه. دونك بقاو معايا. دونك الدراري اون فا فيغ افيك لي موين دو بور، يعني باش نضوي بالتليفون الاخر. دونك اليوم غادي نهضر لكم على لا بيرت دو بوا اي بلوز اسونسيلمون لا بيرت ديال لا غريس، حيت خصكم تعرفوا باللي باش لو فيت انك تنقص الوزن ماشي هو لو فيت انك تنقص الشحمه، حيت تقدر تنقص الوزن بالماء اللي فيك، بلا ماس مسكولير اللي عندك تقدر تحيدها بانك تاكل دي كالوري اللي قلال بزاف، وهذا الشيء هو اللي تيخليك تنقص البوا. دونك فين ما شفتو في شي بلاصه كيفاش تحيد 7 كيلو في نهار، كيفاش تحيد 50 كيلو في شهر، هذاك الشيء غير تخربيق وغير تيخليك تبينج ايتي. شنو هو البينج ايتين؟ هو فاش تكون تبع واحد الريجيم اللي قاصح اون فوا تتقطعو ولا تتعيا مونطالمون تتولي تاكل تريبل ولا داكشي اللي كنتي تاكل تضربو في 10 سكيفي ترجع الدوبل ديال البوا اللي كنتي حيدتي. وهادشي علاش انا جيت اليوم باش نبارطاجي معكم ليكسبيريونس ديالي في هاد لو سونس هذا. فاش كان عندي الباك كنت ما كانش عندي الشايه صراحه، وقلت علاش لا ما نستغلش هاد النقص الشايه في انني نقص الماكله، واللي بيان ايفيدامون كان غلط كبير مي خلاني نتعلم. لو فيت انني ما عنديش الشايه خلاني ان جيت ناكل اون سالاد باغ جور، والا كثرت تنزيد ان جو ولا جوج. دونك يعني في النهار كامل ما كاينش تنفوت 700 كيلو كالوري، الوغ كو الجسم ديالي كان محتاج باغ اكزومبل شي 2000 ولا 2500، وهذا الشيء خلى الميتابوليزم تاعي يتبلوكا. انا غادي نقول لكم شنو هو الغلط اللي تطيحوا فيه كاملين واللي تحط فيه حتى انا. تتجي في الاول تتكون مولف واحد لو نومبر دو كالوري اللي طالع، ما عاد تفيق الصباح تاكل مسمن الشفنج ما عرفتش كل واحد واش ياكل الصباح، الشوكولات البيموات الفاست فود كلشي. اش جيت تدير انت فاش ديسيدي تنقص البوا؟ تتقول غادي نولي ناكل باغ اكزومبل يتفاحه في الغداء، ولا العكس كاين واحد النوع تيقول لك لا ما باقيش غنتعشى، هذيك راه هذاك بعدا سي اميت. بغيتو تعرفوا علاش اميت؟ حيت الجسم ما تيعرفش واش الصباح ولا الليل امتى دخلتي الماكله، الجسم تيعرف لو نومبر دو كالوري. نعطيكم ان اكزومبل، واش الريزيرفوار ديال شي طوموبيل واش غيعرف لك دخلتي ليه ليسونس في الصباح ولا بالليل؟ ما كايناش هادي، راه بحال هكا حتى الميتابوليزم ديالنا والجسم ديالنا. يعني باش تقول لي لا راه ماكله الليل تتغلظ، لا بغيتي تاكل كل مزيان، عرفتي داك النوع تيقول لك خصك تاكل مزيان في بنهار والليل ما تفاحه وناس. نقولوا مثلا انا تنحتاج 2500 كالوري باغ جور، ياك يعني 2500 كالوري باغ جور المانتيان ديال البوا ديالي، الا كلتها يوميا ما غنقص ما غنزيد البوا. الا شديتها انا وزدت عليها مثلا واحد 500 كالوري وليت ناكل 3000 وكلتها مع النبوري مع 6 الصباح كلها مع 6 الصباح ونعست، ومن ديك الوقيته 6 الصباح ما باقيش كلت حتى لغد ليه، فراه غنغلاض. ويلا شديت قل من ديك 2500 كالوري اللي انا محتاج ديالي الجسم ديالي باش نمانتوني لو بوا ديالي وكلتها مع 12 الليل ولا كلت قل منها، فراه غنضعف. دونك الا باقي قال لك شي واحد ما تاكلش بالليل باش ما تغلاضش، شدو وعطيه بحال هذا. والدليل على ان الماكله ديالي ما تتغلظش هو واحد الكونسيبت سميتو الانترميتنت فاستين اللي هو الصيام المتقطع. الصيام المتقطع شنو هو التعريف ديالو؟ الصيام المتقطع هو انك تتصوم في واحد لامارج ديال 16 ساعه وعندك واحد لامارج ديال 8 سوايع تدخل فيها لا توتاليتي ديال لي كالوري اللي خاصين. هاد لا ميثود ديال الانترميتنت فاستين خدمت بها انا نيت وعطاتني نتيجه. فراه هاد لا ميثود تخدم للناس اللي هما تيعجبهم يغينوتيو بالليل، يعني تيكون جالس وتيجي الجوع بالليل ما تيقدرش ما ياكلش بزاف وما ينعش. سكيفي الا كنتي انت من هاد النوع فتنصحك دير الانترميتنت فاستين، يعني تتصوم في واحد لامارج ديال 16 ساعه باغ اكزومبل عندك 8 سوايع مثلا ديال النعاس باغ اكزومبل، وتتفيق سوا ديزون مع العشرة، فراه غتبدا تاكل عاوتاني من الجوج
حتى ل10 الليل وتحبس بحال هكا تيخدم الانترميتنت فاستين. وفي ديك لا بيريود اللي انت ما تدخلش فيها الماكله عندك الحق تدخل ليكويدز لي زيرو كالوري بحال القهوه بلا سكر ولا الماء ولا اتاي. دونك تو سامبلومون اللي خصكم تعرفوا هو ان داك اللين اللي خليت لكم لتحت غادي يعطيكم نسبه البروتين اللي خصكم، نسبه الكارب اللي خاصكم، ونسبه لي ليبيد اللي خاصينكم. من بعد ما غادي يخرج لك يخرجوا لكم هاد الماكروز هادو على حساب نتوما لوبجيكتيف ديالكم، غادي تحددوا لوبجيكتيف ديالكم واش بغيتو بيرد دو بوا مانتونونس ولا تزيدوا بوا. من بعد غنشرح لكم كيفاش تابليكيو هادوك الماكروز على الماكله ديالك. دونك سوا ديزون انت ولا انتي خاصك 100 غرام ديال البروتين، انا غادي نخلي لكم عاوتاني واحد اللين لتحت اللي غادي يوريكم شاك اليمون شحال فيه اكزاكتومون من كل ماكرو نوتريمون، يعني كل اليمون شحال فيه من شحال فيه البروتين، شحال فيه لي غلوسيد، شحال فيه لي ليبيد. هادشي غيخليك تسهل الريجيم ديالك، غتشد دوك لي زاليمون وغتبقى تحسب وعلى حسب جهودك انت تتكومبوزي الريجيم ديالك. فمثلا صدر ديال الدجاج 100 غرام منه فيه ابوبري، حيت ماشي اكزاكت كل واحد شو تيقول، سوا 25 غرام سوا 22، حنا ناخذ 25 غرام كاكزومبل. لنفرض انت خاصك 100 غرام ديال البروتين وما باغيش تصدع راسك مع الريجيم، فراه سي سامبل، غتاخذ 400 غرام ديال الدجاج باش تدخل لا توتاليتي ديال البروتين اللي خاصك في النهار. هذا ان اكزومبل، وهادشي غتطبقوا على لي غلوسيد وغتطبقوا على لي ليبيد. من جهه تكون هذا تنقدم لكم مهدي ولد خالتي، هو اللي صار معايا باش نصور هاد لا فيديو من الصباح. ديديكاس ليك واخا انت حدايا. دونك انت من بعد ما تكومبوزي الريجيم ديالك بهاد لي زاستوس اللي وريتك، بانك تكومبوزي منين شنو هي لا سورس ديال البروتين اللي بغيتي، شنو هي لا سورس ديال الجلوسيد اللي بغيتي تدخل، سواء البطاطا سواء لي بات سواء الروز سواء الشوفان، شنو انت تيعجبك تقدر تنوع. من بعد هادشي اللي عطيتك انا هو لا باز، لا نوتريسيون هي لا باز. عاد من بعد تنهضروا على الناس، يعني الا ما تتنعش مزيان فراه ما غاديش توبتيميزي لي ريزولطا ديالك. عاد باش تزيد توبتيميزي لي ريزولطا تزيد لونطريمون، يعني تقدر تنقص البوا بسولمون ان ريجيم اللي متوازن و اللي فيه كي كومبورت دي كالوري قل من الاحتياج ديالك في النهار. ولكن باش ما ترينيتي وزدتي لانتونسيتي في لونطريمون وترينيتي من نيتك ونعستي مزيان، فراه تزيد توبتيميزي لي ريزولطا وتزيد تكروزي في الشحمه اللي عندك في الجسم. كاينين بزاف د الميثود ديال الريجيم، اللي منهم الكيتو دايت هذا سي بور لي بيرسون ديزيسبيري اللي صافي اللي عنده البوا كتير وما عندوش كاع انه ينظم الريجيم ديالو. هذا الكيتو دايت شنو هو انك تبقى غادي زيرو كاربس، يعني بدا تاكل لا خبز لا شوفان لا لي بات لا والو لا روز، فريمون والو، تاخذ لي بروتين ولا لي بيض طالعين. هذا الريجيم عنده واحد لامباكت خايب على الدماغ، جربتو شحال هاجي مي فريمون يعني عنده واحد ليفي خايب على الدماغ، تيخليك تكون عصبي وما راشق عليك على حتى حاجه وما تتنعش مزيان. حيت دوزتو انا واحد الشهر مي فريمون دخل عليا، تتولي تبغي تضرب مع اي واحد، ما تتنعش مزيان، ما شابه في كرشك ما والو. هذا الريجيم ما تنصحكمش به. دونك الدراري اللي باغي فيها الخدمه راه قلتها لكم في الاول لا فيديو، الا وصلت لا فيديو ل 50 لايك فراه غادي نقرع هادشي، ويا ربي السلامه يا ربي ما توصلوهاش. انا ما عنديش مع التقريع، راسي بيجي كي شي بوله. انا دابا نحسن لي لا ما جيش تحسن لي انت عرفت دوك الحسنات ديالك. ما يجي مسكين قال لك ديك راضيه تهرب ليه الماكينه. voy a la playa había subido la marea. اذا تبعتوا معايا من الاول داكشي اللي قلت فراه نورمالمون دابا خاص تكون عندكم اون ايدي كلير على الريجيم وعلى كيفاش نصاوب ان ريجيم بروبرامون، حيت ما كاينش ان ريجيم اللي تيصلح لكل شيء، ما كاينش ان ريجيم اللي تيعطي نتائج لكل شيء. يقدر انا الريجيم ديالي اللي تيصلح ليا ما يصلح لكش انت وما يصلحش لواحد اخر، الريجيم ديالك ما يصلحش ليا انا، وهكا خدام هذا الشيء. سكيفي كل واحد عنده ان ريجيم ادابتي اللي هو النيفو داكتيفيتي ديالو، لو بوا ديالو، الميتابوليزم ديالو، حيت كل واحد فينا
عنده ان ميتابوليزم بارتيكولي. نعطيكم ان اكزومبل، باغ اكزومبل انا الميتابوليزم ديالي الا كان ثقيل صافي دير كو الشحمه تتزاد دغيا والميتابوليزم ما تيحرقش دغيا. غادي تكونوا ديجا تحطوا في شي ناس اللي تتقول واه تبارك الله هذا تياكل بزاف وانا تناكل اللي قل منه وتنتشحم، وهو لا تيبقى تياكل فاست فود وداكشي وما تيتشحمش. هذاك الميتابوليزم تاعو سريع. شنو تنعني بميتابوليزم سريع؟ عنده ميتابوليزم سريع صافي دير كو اي ماكله تدخلها تتحرق باردون فيت في الشيء اللي تيخلي الجسم ديالو ما يستوكيش الشحمه. الوغ كو باغ اكزومبل انا و باغ اكزومبل شي وحدين فيكم نتوما الميتابوليزم تاعهم ثقيل، فراه الا كان الميتابوليزم تاعك ثقيل فراه الماكله تدخلها ما تتحرقش دغيا. سكيفي الجسم الا كنتي مدخل اكثر من لي كالوري ديالك سابوز بروبليم، تتولي تستوكي الشحمه و افيك لو طون تبقى غادي تدخل في لوبيزيتي والبورسونتاج ديال الشحمه في الذات ديالك تيتزاد وما باقيش يقدوك الحوايج. وهنا فين تبدا لا غالير. اللي شافي تنهضر هكا يقول هذا بعقلو ياك. غتقول لي ولا دابا يونس دابا حنا في رمضان الشهيوات كثروا حنا جالسين في الدار ما تنتحركوش. لو كونساي التيم اللي نعطيكم هو انه دابا ما تصدعوش راسكم بانه ديفلوباو خصوصا نيفو موسكل، لانه دابا في رمضان راكم عارفين بنادم يلاه مقاتل مع المنتع. الحاجه اللي نوصيكم عليها هو انكم تنقيو الماكله ديالكم في رمضان، نيفيتي لي غرا ساتوري، نيفيتي مهم اللي ضروري تجي دابا في هاد مورا هاد لا فيديو هو تهبط ديريكت كي تساليها تهبط تحسب التي جي اي ديالك في هاديك وتاخذ داك التي جي اي وتنقص منه 200 كالوري وتحسب وتقاد الريجيم ديالك. فراه لو فيت انك تقاد الريجيم ديالك من دابا هو اول خطوه لانك تنقص البو توصل لوبجيكتيف ديالك من مورا رمضان. بالنسبه لديك الطبقه اللي تقول لك لا من البنات لا من الدراري تيقول لك انا ما بغيتش نبان مقدر في الحوايج، انا ما بغيتش نبان هكا. شوف اصاحبي راه ماشي غتجي وغتولي مقدر ولا انت ما غاديش تجي وتولي تبان كي راجل. فراه الناس تياخذوا 10 سنين 11 عام 15 عام باش يوليو في داك الحجم اللي نتوما تتشوفوا. هادشي تنهضر على لي ناتوريل ما تنهضرش على شي دوبيو. يعني انت بعدا خصك تدخل راسك ان لا ميسكولاسيون اللي بريمورديال وضروريه في هذا لو بروسيسوس، لانك تتسرع الميتابوليزم ديالك بها وتتخلي الجسم تاعك يحرق اكثر. فاذا انت من داك النوع اللي باغي تقاد الفورما ديالك وتنقص البوا فراه لا ميسكولاسيون ضروريه. اذا انت من داك النوع اللي باغي غير يضعف وتكون سكيني فات فراه تقدر تنقص الماكله وتولي سكيني فات. سكيني فات شكون هما؟ فاش تنقول لك شي واحد سكيني فات تتعني انه في الحوايج تيبان ضعيف، تتقول هذا في صالته زعما عادي رقيق ما فيهش شحمه، ولكن فاش يحيد لك التريكو هضره اخرى تلقاه كرشو كبيره عنده لي بواني مهم عامر السيد شحمه. هادي الفصاله ديال ان سكيني فات، وهاد الفصاله ما زويناش لان بنادم اي سو سون با اليز فاش يحيد التريكو. وجو فو كونساي با انكم توصلوا لهاد الفصاله بحال هكا. يعني خصكم ضروري تدرجوا لا ميسكولاسيون في البروغرام ديالكم. ماشي بالضروري تخدم ديك الخدمه تاع ما عرفت شكون، المهم تولي تخدم الميسكل ديالك باش لو ميسكل، حيت الميسكل تيحارب الشحمه. هذه دخلها لراسك، لو ميسكل تيحارب الشحمه باش ما لا ماس ميسكولير ديالك تزاد، باش ما الميتابوليزم ديالك تيطلع، وباش ما الميتابوليزم ديالك تيطلع باش ما تولي عندك اون فليكسيبيليتي في الدايت ديالك وتقدر تاكل مره اللي بغيتي. دونك جيسبر تكون عجبتكم هاد لا فيديو. ان elle est vraiment très riche en information وباقي بزاف لي انفورماسيون في هاد الصدد هذا. الا عندكم اي كيسيون لا بارابور لا بيرد دو بوا لا بارابور شي كيسيون طاحت لك في بالك وانا ما جاوبتش عليها في هاد لا فيديو، هبط خليها لي في الكومونتير ولا سير سولوني في انستغرام غادي نخليه لكم هنا. سولوني ادخلوا تابوناو عندي في انستغرام. تنحط دي بروغرام ديال لونطرينمون قبل من الفطور هاد الايامات في رمضان. و الا عندكم اي كيسيون كيما كانت واخا تكون زعما نتوما تيصحاب لكم هاد لا كيسيون ديالكم ديبيل زعما ما حتى معنى، سولني في لي كومونتير جو مو فري ان غران بليزير باش نجاوبك. وهكا غنكونوا وصلنا لاخر لا فيديو. خلي معاك لايك وتابونا وبارطاجي مع صحابك. اي صاحبك بغيت عارفو بغى ينقص البوا في هاد لا بيريود بارطاجيها معاه. دوكا دري الشعار ديال لاشين هو ستي ديسيبلين، يعني بقى مستيكي لا ديسيبلين، بقى ديما ديسيبليني باش توصل للاهداف ديالك.
دونك اي واحد مابوني معنا في هاد لاشين، الا كنتي انت باغي تبني اون ديسيبلين وتوصل للاهداف ديالك، تابونا في هاد لاشين، باسكو حنا هنايا باش نبارطاجيو لا بوزيتيفيتي وباش نخليو كلشي يبني واحد لا ديسيبلين اللي بتخليه يوصل في جميع المجالات. يلا هاد يخليكم رمضان مبارك، السلام عليكم.